نحبك تركز معايا في أقل من دقيقتين. حط casque ولا kit وميسالش، ركز واسمع، تنجم تتبدل فيك أي حاجة من اللي باش نقوله لك. ماكش تشوف في الشيء اللي صاير في العالم؟ ماكش تسمع كل فترة اللي فما شكون قاعد يموت؟ صدقني وقاية التوبة. يزي من الإنسان كل مرة يقعد يقول تو بعد، تو غدوة، مازلت صغير، والوقت قاعد يجري وكل مرة يأجل في التوبة. فما اللي يختاب في غيره كل يوم ويحكي عليه، فما اللي ما يصليش، فما اللي ماهوش مواظب على الصلاة، فما اللي كتب القرآن من اللي هو صغير محطوط قدامه على طاولة يحلوا مرة بعد قداش في رمضان ولا بالك ما يحلوش، فما اللي داخل في علاقات غير شرعية ويحكي بالمساجات والتليفون ليل ونهار، فما اللي يتكيف واللي يشرب واللي يضر في صحته، فما اللي يغش في الناس في خدمته، فما اللي ما يهموش في فلوسه حلال ولا حرام، فما اللي مستسهل كل شيء، فما اللي قلبه مش متعلق بربي بالحق، فما اللي نهار كل ساهر من بلاصة لبلاصة ويزيد يجهر بالمعصية. وكل حد شنو ذنوبه، ينجم يكون يعمل في حاجة برك منهم ولا يعمل فيهم الكل ولا في حاجات منهم. وفي نفس الوقت زادة فما اللي عنده أهم حاجة الصلاة، فما اللي كل يوم ما ينساش ورد القرآن، فما اللي كل يوم يخرج صدقة قد ما ينجم، فما اللي يعاون في غيره، فما اللي كل ما يجيبش يعمل حاجة يخمم الحاجة هذه كانت ترضي ربي ولا، فما اللي يخدم بالحلال وتاعب وديما يحمد ربي على كل نعمة. اختار بيناتهم الكل شنو تحب تكون، وما تنساش الدنيا قصيرة وما فما حد ضامن الوقتاش باش يعيش، وبدل روحك من تو، ما تقعدش كل مرة تأجل في التوبة.